شوفي روايح جديدة هون. اسمه عشق لونا. هاي الريحة مني حبيبتي، جاية مساطر جديدة وأنا حطيت منهم. شمي. إيه مو تقيل شوي؟ دخيلك حبيبتي، المهم ببلاش. وهاد جبته مشانك، بتبخي منه لما بيجي إيهاب. ما بدك تبادري؟ ليكي إيهاب بيخطفوه، ما كتير بينطر. هاي عم قلك. ها ما بعرف. شو اللي ما بتعرفيه؟ شو صايرة أنت غبية؟ ليكي بتقلي له تعا نطلع المساء، منشرب شاي أو قهوة بسيطة. ليش بيرضى؟ طيب ليش ما بيبادر هو بالأول؟ إيش وتعملي، هو أفندي. إيهاب أفندي؟ طبعاً. مرال أنت حاطة الشمع على الطاولات؟ إيه مزبوط، مبارح إجتنا مساطر جديدة. وشايل الشراشف كمان؟ حتى ما ينقط عليهم الشمع. وبدون ما تسأليني؟ معك حق معلم، غلطت، بعتذر منك. طبعا غلطتي، لو سألتيني كنت قلتلك برافو. شكرا بنتي، صاير حلو كتير هيك، بينت نقشات الطاولة أكتر، كأنه صار أدفى. هذا من ذوقك. يلا يلا كل واحد على شغله، هلأ بيجوا الزباين. وينو إيهاب؟ طيب بركي هالآن بالعجقة؟ هالمرة ماشي؟ هالمرة ماشي، بس يجيب ورجيه. وانت شو بتزرع بتحصد؟ شو بتزرع بتحصد؟